ها انتم الخوت، شوفوا شحال ديال الاسماك. ها انتم شوفوا شوفوا، يعني كاع هاد الاسماك كاينين هنايا غادي يمشيو فيه، حتى حاجة ما غتبقى. يعني الملايين ديال الاسماك بقاو ساكن في هاد البليصه الصغيره. يعني الانواع ديال الاسماك، ها انتم، بقاو في الضايه المائيه. ها انتم الخوت، ها. انا خوتي والله تا خاطري ضرني بالله، يعني هادشي بزاف الخوت، كاع هادشي غادي يضيع، والله تا بزاف بالله. انا بقى فيا الحال الخوت والله. وكاين بعض السمكات كبار غادي نشدهم. انتم الاخوان، شوفوا المنظر كي داير، يعني ملايين الاسماك بقاو في هذا المكان هذا. والله الخوت خاطركم يضركم من شفتوا هذا المنظر هذا. شوفوا هانتوما، هانتوما حكموا علينا نتوما، هانتوما حكموا هذا المنظر هذا. يعني مشهد هادشي الخوت اللي كيبان لكم كحل راه كامل حوت. هانتوما، يعني كاع هادشي الاخوان فهو اسماك بقات هنايا. يعني ولكن يكون عندنا الخوت شي بير ولا شي لعيبة بحال هكا غادي نديهم وغادي نربيهم. ها انتم الاخوان، اش لكم شي حوته كبيرة. ها انتم العزاز الغاليين، دابا ما يضركمش خاطركم الخوت. ها انتم شوفوا الحوت قداش كيبقى يضيع، وعلي الحوت الصغير تا هو غيبقى يضيع تا هو. وانتم الخوت شوفوا الحوت كي داير، يعني كاع هادشي الاخوان غادي يبقى وغادي يمشي فيها، حتى حاجة ما غتبقى. يعني الاخوان نحن نستنجد لهذا النهر. يعني الاخوان كاين الناس كيصيدوا منه وكيبيعوا الحوت ومعيشين به ولادهم منذ قديم الزمان. ودابا كاع هاد الحوت الاخوان غادي يضيع، يعني كلشي غادي يمشي فيها، يعني كاع هادشي غادي يضيع الاخوان. شوفوا شحال يعني الانواع ديال الاسماك، ها انتم الحجله، البوقه، اي حاجة كلشي غادي يزيد. والله اخويا تبقى فيا الحال برا. يلا كدير دابا كون عندنا شي بير الخوت، كون عندي شي بئر غادي نديهم وغادي نربي كاع هاد الاسماك هادو، ولكن الجهد اخوتي ما عنديش لهاد الاسماك هادو. يعني اخوتي ما لقيت كي ندير، يا والله ما لقيت لي مجهد هاد الاسماك كاملين، والله ما لقيت لي مجهد اخوتي العزاز. يعني ها انت ما شوف، انا بعدا ضرني خاطري وقع فيا الحال بزاف. يعني كاع الاسماك غادي يمشيو فيها وتا حاجة ما غتبقى. ها انتم شنو الحجله انتم غتبقى تضيع. وهاد الاسماك الصغيرة تما راه فيهم الانواع، يعني كاين الحجله، كاين البوقه، كاين الدرقه، يعني هادشي بزاف الخوت. واشنو المعمول دابا؟ يلا كاع هادشي غادي يضيع، وكاع هادشي الاخوان كان غادي يكبر. ها انتم الاخوان هذه الدرقه هي، درقه صغيرة، تفريخه ديال الدرقه. ها انتم اخوتي، ها. والله تبقى فيا الحالة الاخوان انا بالله. المهم الخوت اشنو غندير؟ غادي ناخذ هذوك السمكات الكبارات غنديهم معايا. علاش؟ لانهم باقيين حيات وباقي فيهم ما يدار. شوف الحاجة كتخبط مسكينه، صافي استسلمات الامر ديال.